Donc تولينا سي سينوس au carré θ supérieur à cos au carré θ moins l'infini. Si lorsque la limite de x, y tend vers 0, 0 to f de x, y, f de x, y égale la limite lorsque x, y tend vers à 0, 0. Puisque احنا ديناها alpha نعاود نولو عندنا 1 moins 1 plus x au carré fois y au carré sur 2. احنا دينا alpha فهمينيا احنا دينا alpha هي x y دونك نعوضو و cos alpha هي تولينا 1 moins alpha au carré sur 2 عاملي دونك alpha نعوضوها بالقيمة تاعها عوضت ديريكت باش نختصروا في الوقت دونك تولينا x y au carré égale la limite de x sur 2 lorsque x y tend vers 0 0 égale 0. On a la sixième question, le sixième exemple هو on a f de x y égale x tangence y moins y tangence x sur x au carré plus y au carré. Dans ce cas, on a tangence y égale y puissance 3 sur 3 نشر المحدود تاعها عند الزيرو ندو دائما القيم الولد دائما هذه عند الزيرو اون فازيناج دو 0 0 هذه ويني اون فازيناج دو 0 0 دونك تولينا اف دو اكس y عند الزيرو 0 هي اون جينيرال نعوضو هذه طونجوس بهذه وين هي y طونجوس y بهذه هي طونجوس هي نفس الطريقه تولينا x في y بلس y puissance 3 sur 3 moins y fois x plus x puissance 3 sur 3 sur x au carré plus y au carré égale x y sur 3 fois y au carré moins x au carré sur x au carré plus y au carré. Donc on pose x égale r cos θ et y égale r sin θ. هذه باش نسهلو الحسابات تولينا لا ليميت lorsque r tend vers 0 دو نعوضو في هذه المعادلة تاعنا تولينا r2 sur 3 fois cos θ sinus θ في r au carré fois cos au carré de θ moins sinus au carré θ sur r au carré fois cos au carré θ plus sinus au carré θ. هذه déjà هي 1 donc la limite égale la limite lorsque r tend vers 0 r 2 sur 3 fois cos au carré cos θ fois sinus θ fois cos au carré هذه مجرد حسابات moins sinus au carré θ donc égale 0. أما بالنسبة لهذا المثال سأعطيكم تمرين
لحله سأجد الحل في الكومنتير. دونك هذا نفس الاكزامبل حلوه لي بهذه الطريقة. قيمة مطلقة دو اف دو اكس ايغريك. بالنسبة للمثال السادس، أرجو الرد منكم بالتوفيق. نمر لا تخوازيام اكزامبل اللي هو f de x y égale x au carré plus y au carré sur القيمة المطلقة de x plus القيمة المطلقة de y. Donc, dans cet exemple, on utilise le coordonnées polaires, on pose x égale r cos θ et y égale r sinus θ. تولينا la limite lorsque r tend vers 0 de x au carré واللي هي r au carré cos مربع θ plus sinus مربع θ بين قوسين sur القيمة المطلقة دو x هي r في القيمة المطلقة دو cos θ بعد ما نعوضو plus القيمة المطلقة دو sinus θ. تولينا la limite lorsque r tend vers 0 r sur, puisqu'il y a des quantités égales 1 sur قيمة مطلقة de cos θ plus قيمة مطلقة de sinus θ égale 0. باسكو هذه عدد دونك r 0 sur هذا العدد يساوي 0. عندنا لا دوزيام ميثود باش نحسبوا هذه النهاية هي دوزيام نستعمل الحصر. دوزيام ميثود هي كل ما نفتحوا تمارينات كل ما نتعلموا دي جدد بلا ما نستعملوا لي 3 ميثود اللي قلناها في الدروس السابقة. دوزيام ميثود نستعملوا الحصر اللي هي عندنا القيمة المطلقة دو اف دو اكس y إيغال القيمة المطلقة تاع x au carré plus y au carré sur القيمة المطلقة دو x plus y هذه inférieur إيغال عندنا x au carré plus y au carré. هذه بتذكرنا القيمة المطلقة تاع هذه الكونتيتي. ذكرنا بهذيك القيمة المطلقة اللي قريناها في بروميير اني تاعنا بروميير اني ام اي. كنا نطبقوا واحد العلاقات باش نحسبوا هذو القيم المطلقة. دونك هذه وين هي القيمة المطلقة تاع x au carré plus y au carré هي اقل وتساوينا من القيمة المطلقة تاع x au carré plus القيمة المطلقة تاع y au carré plus 2 والقيمة المطلقة تاع x في القيمة المطلقة تاع y sur قيمة مطلقة دو x plus قيمة مطلقة y. هنايا القيمة المطلقة تاع هذه تولي كيما راهي. دونك هذه الكونتيتي هذه وين هي راهي اقل او تساوينا من القيمة المطلقة دو x au carré plus القيمة المطلقة دو y au carré sur مطلقة x بليس قيمة مطلقة إيكغيك. دونك قادرين نخرجوا هذه الأو كاري على مشترك. نو هي غلطة هنايا باسكو هذه متطابقة شهيرة. هذه هي المتطابقة الشهيرة. دونك تولينا هنايا القيمة المطلقة دو إكس بليس القيمة المطلقة دو إيكغيك لو تو أو كاري. أسفة على الخطأ. تولينا égal قيمة مطلقة de x plus قيمة مطلقة de y tend vers à 0 lorsque x y tend vers 0 0. donc تولينا 0. نروحو للكاتريام اكزامبل.
عندنا la quatrième exemple هي la f de x y égale f de x y égale sinus x y sur جذر x au carré plus y au carré. donc le même méthode اللي استعملناها دوكا نستعملوها في هذا المثال واللي هي القيمة المطلقة تاع f de x y تساوي لنا sinus x y sur جذر x au carré plus y au carré. donc cette quantité inférieure égale قيمة مطلقة de x y باسكو دايما كي يكون عندنا هنا كوس قيمة دايما هذيك القيمة تكون أقل بويسك سينيس كي قرينا النشور المحدودة عندنا سينيس x تروح للإكس كوس x تروح لنا للواحد زائد x au carré. دونك نستعملو هذه دونك هذه سينيس x inférieur égal à x تولي لنا هنايا أقل يساوي لنا من القيمة المطلقة دو x y sur قيمة مطلقة هي الجذر x au carré plus y au carré هذه تساوي لنا صفر lorsque x y tend vers 0 0. ou bien نفس المثال نستعملو بطريقة لي كوردوني بولار نلقاو نفس النتيجة on pose x égale r cos θ y égale r sinus θ. دونك كي نعوضو في لا ليميت تاعنا تولينا لا ليميت lorsque r tend vers 0 de قيمة مطلقة de r2 fois cos θ fois sinus θ sur جذر r2 fois cos au carré θ plus sinus au carré θ. نفس المثال قمنا به حساب بطريقتين تساوي لنا لا ليميت lorsque r tend vers 0 دونك r2 تخرج لنا هذه كونتيتي تساوي لنا الواحد دونك عندنا r2 نخرجو القيمة المطلقة تولينا r2 وهذه r2 كي نخرجوها من الجذر تولينا r دونك r2 مع r تولينا r فوا هذه واحد فوا كوس θ fois sin θ. donc égale 0 lorsque r هذه 0 هذه 0 fois الثابت égale 0. le cinquième exemple هو f de x y égale 1 moins cos x y sur x fois y au carré. On pose, dans cet exemple, on pose x, y égale alpha. pour كل ما نلقاو هذه السينيس السينيس الكوس ارك دائما نستعملوا هذه الطريقة تاعنا بزاف ولا نستعملوا النشور المحدودة. pour x y tend vers 0 0 alors alpha tend vers 0. donc on a cos alpha tend vers 1 moins alpha au carré sur 2 عاملي puisque 0 عند 0 باسكو عندنا lorsque alpha tend vers 0 donc هذه هي النشور المحدودة نورمالمون قريناها. alors la limite de cette fonction تولينا la limite de cette fonction هي la limite lorsque x y tend vers